السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير اخواني الافاضل. بتطرق الليلة ان شاء الله لعملية اصلاح اللمبات الليد. زي ما انتم عارفين بعض الشركات للاسف، خاصة اللمبات اذا شغلتها فترة متواصلة ما تاخذ لها شهر الا من حرقة. للأسف الشديد هذا في أكثر اللمبات التجارية الرديئة بالمرة. ومع العلم أن الفرق بينها وبين الشركات الطيبة شيء لا يذكر، يعني ريالين 3 ريال 4 ريال. بس شوفوا اللمبة هذه حرقانة، ما هي شغالة بالمرة. طريقة فكها خلاص، يجي الواحد بمفك صغير جدا عايدي ويدخله في المنطقة هذه ويحاول يرفع القزازة. ينتبه بالطريقة هذه لين يتم نزع القزازة، لأن عليها غرة في المنطقة كلها. عمليتها بس عملية وضع وغرة زي السيليكون من الشركة. شوفوا اللمبة، شايفين اللمبات الليد هذه فيها 27 لمبة. شوفوا اللمبة هذه واضح عليها سواد، هذه محترقة. الثانية طاحت من مقرها. شايفين كيف تصميم المقر؟ فيه خطين توصل فيه اللمبة. أنا لو عندي جهاز التسخين، في جهاز تسخين خاص بنزع لمبات الليد هذه، خلاص تنزع وتوضع الجديدة مقرها. بس أنا جهاز التسخين ما هو عندي. أنا بحاول أشيل هذه اللي في اليسار، اللي في اليمين. شايفين؟ شوفوا طارت من مقرها. شايفين؟ اللي بقوم فيها الآن أبلحم بين القطب هذا والقطب هذا، أبوصلها ببعض، أبوصل الأقطاب هذه ببعض عشان الدائرة الكهربائية تستمر الباقي اللمبات. أنا بستغني عن الثنتين هذه، ماني حط فيها لمبات لأن ما عندي إمكانية الآن. الجهاز حق التسخين اللي تتلحم فيه اللمبات هذه ما هو متوفر عندي. أنا أبقوم بسوي عملية الحام بين القطبين هذه بالكاوية، بالحام القصدير، وإن شاء الله إنها تكون اللمبات الثانية سليمة. إن شاء الله إنها تلحمت معانا كذا زي ما أنتم ملاحظين. نشوف عاد الآن هي بتشتغل ولا لا. إذا التلحيم صحيح بإذن الله أنها تشتغل. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين كيف إخواني؟ اشتغلت من أحسن ما يكون. شايفين؟ هذه هي شغلتها مرة بسيطة. لمبة احترقت، ألغيها ولحم القطبين اللي تحت كل لمبة، لحمها ببعض بالحام قصدير وترجع. يعني وش خسرنا؟ من 27 لمبة خسرنا لمبتين. شوفوا الآن بركبها. شايفين كيف ما شاء الله إنارتها رجعت زي ما كانت. شايفين؟
مرة اللمبة حتى ما تقدر تنظر فيها من قوتها. خلاص. وهذه نوضع لها سيليكون وترجع تثبت بمقرها، يعني حتى بدون سيليكون شوفوا ثبتت، ما راح تنزل الا اذا مثلا طاحت من مقرها، وما راح تطيح. شايفين كيف؟ شوفوا كيف رجعت اللمبة ولا احلى. تروح تشتري لك واحدة جديدة 15 ريال، وهذه ترميها الله يرفع قدركم في الزبالة وهي شغالة، تعتبر شغالة. يعني وش غيرنا؟ غيرنا حبتين من اللمبات اللي انتو شفتوا. شايفينها؟ ما غير لحمنا بالحامل قصدير مقراتها بس. وصلنا في كل تحت لمبة، وصلنا القطبين ببعض عشان تستمر دائرة الكهرباء لللمبات الباقية. هذا 99% من أحد أسباب احتراق لمبات الليد، بغض النظر عن إذا انحرقت الدائرة الكهربائية اللي في الداخل، المحولات والأمور الإلكترونية اللي في الداخل. أنا أهرج الآن بس عن لمبات الليد اللي هي أغلب شيء. واحدة من اللمبات هذه تحترق خلاص اللمبة كلها ما راح تشتغل، لأن كل لمبة توصل الدائرة الكهربائية لللمبة اللي بجوارها، وهلما جرى بهالطريقة زي ما شفتوا. هذه لمبتنا اللي لحمتها أمامكم، طلعت فيها لمبتين عطلانة، شايفينها؟ أركبها في مقرها، شوفوا اشتغلت. يعني لو بنظر فيها بدون الغطاء هذا تجهرني، حتى بالغطاء أجهرتني. هذا ما حبيت أوضح لكم أخواني الأفاضل بخصوص لمبات الليد، إنه في إمكانية العملية إصلاحها وترجع تأخذ لها فترة ثانية تشتغل بإذن الله إلى ما أراد الله. هذا ما حبيت أوضح لكم، وسامحونا على التقصير. هذا وأسأل الله العلي القدير لي ولكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.